طيب ليش فاتح اصلا؟ اول مرة اشوف نار بالسقف. وش تلعب ماينكرافت انت؟ نار بالسقف. روح يا راجنار روح. نار بالسقف. ها شلون يعني؟ بسم الله يما. نار بالسقف. اسمع اسمع. الله يلعنك، انا بالبيت العالي، انا العالي بالبيت. طلع مين في وراك؟ لا ما في شيء. انت توأم. انت من وين اول؟ ابشر، انا من السعودية، بتبوك، شمال شمال ما السعودية. ما حبيتنا؟ لا والله احبك واعشقك واموت فيك. الله على راسي. انت احبك وهذا اموت فيه. يا الله ياخذك يا شيخ. لا بعيد الشر. هي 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 هي. الجنة. ليه ما قلت لي؟ كيف طلعت منك اثنين؟ عادي easy، اعمل نسخة احتياطية بتصير. وش easy؟ طيب وكيف اطلع نسختي انا؟ طيب شاف هدول ورانا نحن؟ ايه. دير بالك. ها بتعرف نحن شو بنعمل؟ وشو؟ نحن بنعمل سحر. شو شو؟ صل على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. قبل ما تفكر تسحر ولا شيء، ترى انا انسان لا جمال ولا مال، يعني بتسحرني على الفاضي، يعني بتاخذ بس ذنب. طيب كيف في يعني؟ في وراك كرسيين، شايفهم؟ وين؟ وراك وراك في كرسيين صح؟ ايوه. شايفهم؟ يس ايوه ايوه يا شيخ. ها ايش فيك؟ الكراسي اللي وراك في حدا قاعد عليهم. شايفهم ولا لا؟ كراسي اللي وراك. يا رجال، ايش تطقطق علي انت؟ ما في شيء. كيف يعني؟ يمه. شوف بس نحن لبسنا هدول بيجيك شيء غريب وراك. فجأة تبهرتوا، سبحان الله. فجأة برتقالي مع كراش. وش هي؟ ايش تسوي انت؟ هاي عيني، بلش السحر. عيني، هاي. خلاص خلاص، شيل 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 شيل. والله ندي عليك، عيني معي ترجع. هلا ها رجعت. ايوه رجعت هيك. اوح شو اح؟ شلون هيك؟ حاج تاكل يا ابوي. متوتر، ابلشتوني انتو الحين. لحظة، هذا فلتر ولا صدق؟ شو اسمك؟ ابو قصة. الحين هذا فلتر ولا صدق اللي معك ذا؟ هذا فلتر. فلتر. بالله تقدرون تقومون الاثنين؟ طيب يلا غمض عينك انت اللي على اليسار. غمضها كلها. طف، غمضها كلها. واحد يفتحها بس. احسبهم توأم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. انت شو بدك؟ ولك الو الو يا عيال يا عيال. شوف انت اللي على اليمين سوي زي كذا. لا انت مالك شغل، سوي زي كذا. واحد ينزل، لا لا لا، واحد ينزل يده، واحد يرفعها. انت اللي على اليسار، انت شو اسمك؟ يا عيال يسوون زي بعض، كيف ما يغلطون؟ كيف ما يلخبطون؟ انت اللي هنا وش اسمك؟ انت؟ لا انت اليسار. انا؟ ايه. شعلان. واللي جنبك؟ شعلان.